الحموديات رمضان وما فيه من حكايات. اليوم راح نهضروا على الخير وكيفاش لالا وحنا في شهر الخير والكرم. العقل والخير لازم يكونوا من بين القيم تاعنا كل يوم، وفي شهر رمضان الكريم نكونوا مع موعد باش نعاودوا نتفكروا ونجددوا هاد العادة الحسنة اللي تجيب لنا راحة البال وتردي مولانا. التعاون كان يميز شهر رمضان من اللي تكتب الصيام على المسلمين. في الدشور والمداين النساء والرجال كانوا يعاونوا جيرانهم والأقارب المحتاجين بالشي اللي يقدروا عليه باش كامل يحسوا ببركة رمضان، كل واحد باش يعاون ماكلة، المال أو أي حاجة واحدة أخرى. المهم الشهر ما يجوش بلا ما يديروا الخير. الحمد لله اليوم الجزائريين مازلهم محافظين على هاد العادات، خاصة في شهر رمضان يعاونوا المحتاج، يديروا قفف رمضان ولا إطعام السائل عابر السبيل. الواحد يقول الحق، الجزائري يسبقك بالخير قبل ما تسبقه، بالقلب الابيض واللسان الحلو. يا احلى رمضان.